السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. يا جماعة الفيديو الجاي هيبقى قوي جدا عن خلط بذور الطاقة للعصافير، بما اننا داخلين ان شاء الله على موسم جديد للانتاج. فان شاء الله هقول لكم ايه هي خلطة بذور الطاقة اللي بتساعد على تخصيب البيض للعصافير، وبتساعد ان العصافير تبقى بصورة صحية وسليمة. انتظروا الفيديو هيبقى قوي جدا بإذن الله. يلا اشترك في القناة لو كنت لسه مش مشترك، وفعل زر الجرس علشان اول لما انزل الفيديو يوصل لك علامة باننا نزلت الفيديو وتتفرج عليه وتستفاد بإذن الله. يلا اشوفكم في الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.